سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم خرجتكم تحوسوا شوية معايا باش نبدلوا شوية على الطبخ وعلى la cuisine voilà. Donc هنا رانا في un lac très très grand، كبير بزاف. فيه des cygnes، فيه la verdure ما شاء الله. بعد شوية نعاود نديكم من معايا في كازينو. Voilà، donc الناس هنايا راهي تحوس، يخرجوا شوية يبدلوا الهواء. كاين même des pédalos quand il fait beau bien sûr، mais avec le Covid ما همش يستعملوهم. حمامات تلاقوا راهم يتحاكوا. Regardez comme c'est beau, masha'Allah, la verdure. ودروك ان شاء الله نروحو باه نتعشو. نديكم معايا لواحد restaurant turc وين فيه ماكله بنينه بزاف. ان شاء الله تعجبكم هذه التحويسه، قعدوا معايا حتى الاخير.